أعدك يا سيدة أشعاري بأن أجعل الناس يقرؤونك في ديوان من بوح القلب والعقل، عنوانه: إليك يا نونة النسوة والنجوى، وصفحاته: أعشقك، وحروفه: رميم فؤادي دون أن يعلم أنك بداخلي. معلقات وتعويدات أتلوها على قلبك كل صباح ومساء، تبتدئ بفاتحة الهوى وتنتهي بمعوذتي أشهى القبلات. وسأمسح كل العناوين القديمة لقصائدي كي أستبدلها باسمك، فتكون بذلك فاتحة كل بوح وعنوان إقامتي. لا يهمني أن أكون شاعرا يقول أحيانا ما لا يفعل، وفي كل واد يهيم، المهم أني أفعل لأجلك ما أقول. فحبي لك وقصائدي أكبر إرث سأتركه لك بعد رحيلي، فأنا لا أعلم ما سيحدث بعد الفراق، ولكن أعلم أن الرماد لا إحساس له بعد الاحتراق.